إلى من لم يصدق، فهذا هو حال من في المنطقة الجنوبية للعاصمة دمشق. الشيوخ أفتت والناس أخذت تطبق الفتوى. لا معي هذا كبد تبع القط، كبد. هذا أطيب شيء، هذا أطيب شيء كبد. وها هي المرحلة الأخيرة، يقوم بطهي القطة التي قام بذبحها. حجي، شو بتوجه كلمة أخيرة للعالم؟ أنا عالم اللي عم تشوفك هلأ أنت وعم تاكل القطة. ما حدا بينفعنا غير الله، شكينا أمرنا لله وشكينا المسلمين لله كمان. هلي شايفينا عم ناكل قطات وساكتين، وحكام المسلمين شايفينا عم ناكل قطات وساكتين. الله يكون بعونكم عم، شكرا كثير لك، وان شاء الله صحتين وهنا. الله يقويك. الله يقويك. تفضلوا. الله يبارك فيك. شكرا للتخاذل وعدم التدخل بأحوالنا الإنسانية الكارثية. شكرا لحقدكم علينا. أبو التيم الدمشقي، مكتب جنوب دمشق الإعلامي.